انواع الامهات، وانتم ماماكم اش من نوع؟ ويلي يا ويلي، هادو غادي يهبلوني، غادي يفقسوني. واش من الصباح وانا نخمل، من الصباح وانا نجفف، جيتو ضربتوني كلشي في ال zéro. اويلي، شوفوا شوفوا، الوالدة تعصبت، يا ربي السلامه، هاد النهار غادي تنفجر علينا. شوفوا شوفوا، راه بحال شي قنبله، والله حتى تنفجر علينا اليوم. لا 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 لا، هادو بغاو يركبوا فيا ال tension، بغاو يركبوا فيا السكر. ديما تنقول لكم انا عصبيه، انا فيا الاعصاب، ما تعصبونيش، ما ديروش شي حاجة اللي تعصبني. علاش كديروا معايا الضد؟ علاش؟ دابا بغيت نفهم انا علاش كديروا معايا الضد. شي نهار غادي نجمع حوايجي ونجمع شطايطي، ما غاديش تعرفوني فين مشيت. وليداتي الغزالين زويونين، شكون يمشي يجيب لي واحد الكيلو ديال البطاطا؟ والله الا ماما رحنا مشغولين، رحنا نلعبوا واحد اللعبه، غير سمحي لينا عافاك. صافي صافي، واخا انا غادي نمشي نجيبها. وليداتي صافي، غير بقاو على خاطركم. راجلي العزيز، كي داير؟ لاباس عليك؟ كيبان لي بطيت اليوم. ايوا مرتي العزيزه، غير مع الخدمة وصافي. معليش معليش، بطا على خاطرك، ماشي مشكل. على سلامتك، زيد زيد دخل لدارك، راني وجدت لك ديك الشهيوه اللي عزيزه عليك. ويلي استغفرت الله، الناس عندهم الولاد المقودين وانا شوفوا شنو والده هاد التريكه الناقصة. شوفي فيا انت، شوفي فيا مزيان، عرفتي بنت مينا تزوجت، دبرت على الراجل كي داير كي داير كي داير، تبارك الله. وانت جلسي جلسي تما، غادي نشوفوا واش غادي ديري. وانت يا عزري الدوار، عاد دركي جاي للدار، عاد دركي داخل للدار، والله حتى نقولها لباك وليدي انا راني ما قديتش عليكم، لا خدمة لا ردمه، ما بغاو يديروا حتى شي حاجة. ها انت ديك الجاره اللي جات سكنت جديدة قالت لي راه ولادها تبارك الله كلشي موظفين، راه في العمر ديالكم، وانت تبقى تدور عليا هنايا. وانت يا هذيك موكا، والله ما تنوضي تغسلي هذوك المواعن، والله هاد النهار اللي نديرو لك يا بنيتي ما غاديش نقولوا لك. بنت صاحبتي امينه تبارك الله عليها، حادقه ما شاء الله عليها، كلشي كديرو الدار هكا من نمشي عندها هاك. وانا شوفوا داري كي دايرة يا عباد الله، تقول ما عنديش 7 ديال البنات و8 ديال الدراري. حاج شوف مع ولادك وبناتك، راني ما قديتش عليهم انايا. وزيادون ديك بنت خالتي مزوجه واحد الراجل كي داير على مزيناتو معاونها على كل شيء، وانا غادي تفقسوني لا انت ولا ولادك، الله ياخذ فيكم الحق. الوليدة خاصني واحد 200 درهم عافاك الا تقدري تعطيهاني. صافي ولدي صافي، واخا هي الاولى، واخا غادي نعطيك. ماما خاصتني واحد 5 دراهم نشري بها السقاطه عند مول الحانوت. صافي حبيبه، هاك يا بنتي، هاك هاي، والله الا هي هاد 5 دراهم اللي بقات لي في الجيب. هاك يا بنتي، ماشي خسارة فيك يا بنيتي، سيري الله يرضي عليك، الله يرضي عليكم كاملين. هاي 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 على الوليدة البوغوصه الغزالة الفنه ديالنا النواره ديال الدار، تبارك الله عليك الوليدة، راكي منورة ما شاء الله عليك.